السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تسمح لي بالدخول في الصف؟ نعم، تفضل بالدخول. لماذا تأخرت اليوم؟ تأخرت لأجل ازدحام المرور. طيب، واجلس على مكانك. أين كنت غائبا بالأمس يا عباس؟ كنت مريضا بالأمس. بما أصبت؟ كنت أصبت الحمى الشديدة. شفاك الله شفاء كاملا. حسنا، اذهب واجلس على مكانك. أين المراقب؟ هو ذهب إلى مكتب المدير. اذهب خلفه ونادوا بالفور. حسنا يا أستاذ، سأحضره الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عفوا يا أستاذ، هذا الطالب لا يتكلم بالعربية. سامحني اليوم يا أستاذ، لن أكرر مرة أخرى. نعم، افتحوا الكتب يا أولاد. أي كتاب نفتح يا أستاذ؟ افتحوا العربي بين يديك. اقرأ العبارة وترجم يا سميع. عفوا يا أستاذ، ما طالعت اليوم. إذن أسمعني درس الأمس. معذرة يا أستاذ، ما حفظت الدرس الأمس لأن الكهرباء كانت منقطعة بالبارحة. اغرب عن وجهي وقم على مكانك. اليوم يكفي هذا القدر. انتهى الوقت، راجعوا ما درستم، وغدا سأسمع منكم الدرس. طيب يا أستاذ، مستعدون.